السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinite Gaming، واليوم رجعنا لكم يا شباب في لعبة Call of Duty Modern Warfare. بصراحة متحمس كثير في اللعبة هذه الجميلة، واللي ما شاف الحلقة الماضية رجاء يضغط هنا يشوف الحلقة الفتاكة. فخلونا ما نطول يا شباب، خلونا ندخل على طول، نضغط على quick game. طبعا مثل ما ذكرنا يا جماعة، quick game عبارة عن انت تختار المودات اللي يناسبك، او هو ترى يدخلك random مثل ما انتم عارفين. ف خلونا شوية نتكلم عن ال story يا جماعة. هذه اللعبة ترى story ماله جميل جدا والله، غير عن كل الالعاب، غير عن كل الاجزاء، ممتاز كثير. دكتور برايس موجود، غني عن تعريف، story خيالي. انا العب story حتى وانا نايم يا جماعة، يعني صدقوني والله. فخلونا نلعب شوية هذا deathmatch، ان شاء الله تكون لعبة حلوة. نتمنى ال luck للجميع، اتمنى لكل محترف انه يكون نايم تنخر شوية. okay، لانه انا جديدة في اللعبة. طبعا هذه هي الاسلحة يا سادة، انا هذا هو سلاحي، هذا الجبار. طبعا مثل ما تشوفوا كل شيء جديد، ما فيش حاجة والله. اوه اعطوني شيء. اوه ايه ده؟ wow wow. طبعا يا جماعة ما اي شيء يفتحوا لك هنا معناته يعني يلفل السلاح، في اشياء انت تحط فينزل مستوى السلاح، فركز الله يخليك. لا تجلس تقول والله حمستني على اللعبة وانا اخترت سلاح نفس سلاحك وبعدين طلع شنبقبق وما حلو يعني. فموضوع الاسلحة وتركيب ال equipment والاجزاء المطلوبة طبعا هذا بحر، انا ما بفتي فيه، انا انسان جديدة في اللعبة. اوه شوفوا ال team يا سادة، شوفوا ال team، شوفوا skin، شوفوا هذا سكنات. ايوه شنو هذا؟ طبعا هذا mode جديد حلو. wow hurry up hurry up، يلا يلا يلا. domination، انه domination يا سادة. طبعا هذا هو العلم، هذا هو العلم، نشيل العلم تو، نشيل العلم. يلا لا لا حصل ايه؟ كبس. لا حول ولا قوة. هذا وين؟ هذا كان فين؟ oh my God، oh my God. انا قالك، انا قالك راح القبعة. شباب نريد لعب استراتيجية. وين؟ فين المولوتوف؟ احرقك انا، احرقك، اسوي لك مندي والله. ادب يا حبيبي. جاي جاي جاي، بيجي، حب يجي. ما يفيدك، بعدني اقدر اشوف. لا حرام حرام، انا قايلك، انا قايلك يا لحظة لحظة، اريد اسوي mute، اريد اسوي mute. ايش ذا الازعاج؟ سامحوني يا جماعة على الازعاج اللي صار. okay خلونا نركز، خلونا نركز. في حد يشوفني. ارد لك الكندا، انا اكون لك كندا يا حبيبي. Enemy holds two objectives. Take them back. وين؟ خلينا نروح نساعد شباب. لا يا راعي الكندا، حرقتني والله. شباب انا اريد اقتل عشان اجيب لكم القصف يا شباب، عشان خاطر عيونكم والله. يا جماعة لا لا. You're needed at B. They're شوفوا taking هذا. Alpha. هذا فائدته المولوتوف، عقله كذا بس. شوفوا هذا المكان يا شباب زحمة، زحمة enemy. Losing C. Okay، losing C. انا جاي. من قال losing؟ Lost C. صح انه losing استوى. انا بحتل هذا. وينهم؟ Taking Bravo. Stand by. انا بوقف هنا. Capture Bravo. وين؟ One shot, two kill, double kill, triple kill. انا بندس هنا. Enemy at the showers. حد جاي، حد جاي. لا لا والله ضربتك. شوفوا كيف في الإعادة ما صحيح. الإعادة شبع رصاص هذا. شوفوا حتى تلبل سلاحي. والله أنا حزين. Friendly UAV online. وين؟ غلط. لا لا هذا لازم يموت. أنا قايلك هذا اللي مسوي لي فيه، لا ما أتذكره هذا. والله يتابعني من زمان. Enemy at the train tracks. أيوه. لا هذا معانا. لا في حد، في حد. واو! لا reload، one momento. والله شباب شديدين، لكن ما عليكم. انا جاي، وانا جاي بسرعة مليون. فينك؟ فينك اللي جالس تتمشى لي كأنك قزقزح؟ شوف عقل كذا مع واحد spray deodorant. شوفوا عرفت وين مكانه. في حد يشوفني، في حد يشوفني يعني قال والله الكندا اسفرك كندا والله بدون تذاكر. جنك. شوفوا شلول ايه، فلازم نروح نحتل. انا المفروض حرقته هذا. جنك جنك تلعب معي انت ونجز انا جنك. ايوه لحظه نعق هذا اول شيء. وين؟ وين؟ هذا حد جاي، حد جاي. Double kill. تعالوا عصبتوني، تعالوا لا هنا بتطلعوا لي، لا هنا. ايوه هنا. تعالوا. استراتيجية يا شباب. Oh my God، كان ما شايفني. شافني شافني. شباب أنا بحتل ال C شباب، احتلال ال C، احتلينا ال C. من يقدر يجي؟ Okay no one. هجوم. انا بمسك المولوتوف. ايوه بمسك المولوتوف. فرجين المولوتوف بيعمل ايه المولوتوف ده عطر، هذا عطر والله ما فيش حاجه، ما تخافوش من حاجه. ما احترق الحجز، الحص ما احترق. لا وي رواني الويل، رواني العدسات بتعمل ايه؟ جانك انا عارف انت وين، جاينك جاينك راعي العدسات شباب. لا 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 oh my God يا اخي هذا عصبني، عصبني كثير. انا قايلك. شوفوا هذا احتليناه خلاص. في حد؟ Enemy holds two objectives. Take them back. We're losing control. جوش. Friendly Wilson deployed. ويش؟ Oh my god. Oh my god. What just happened? هذيلا ما يبغى لهم رحمة هذيلا. وينهم؟ حد يشوفني. اوي ها. RPG. لا حول ولا قوة الا بالله. هذا قصفنا اخوي. لا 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 يحتلوا على ال C. يلا يا جماعة فوقه. وي هذا يلعب ب sniper، يلعب ب sniper هذا. والله ما بخليه، ما بخليه. جانك. هاي. Enemy at the office. وينه؟ وينه؟ تعالي. دوك. احترق شوي يا حبيبي. جاي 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 جاي. تعال. أنا جاي لك. أنا جاي لك يلا. ويش؟ لا في القطار، لا في القطار والله. شوفوا يا شباب، همتعكم والله، همتعكم والله. ايوه ايوه، هنا كيف بيكون في حد؟ مسقطنا. يعني هم باغين يحتلوا ال C. Okay no problema. انا جاي. باغي تحتل ال C يكون بيه. تعال دوك دوك. موجود هنا، هو موجود هنا، فانا بروح اشيل الغرشه واودي له اياه. احترق. Oh my God، هذا شبعني ضرب اليوم. هذا من ورا انا مت 100 مره. لا man، come on man. It's over for RTB. Move out. انا كم قتلت؟ كم مره مت انا؟ شوف كيف والله وسط عيونش. طيب يا جماعة، هذه حلقة كانت بصراحة مليئة من الإثارة والدمان وقميص أبيض وتوسخنا. فأتمنى أن عجبك الفيديو، اضغط like واشترك، وإلى أن نلتقي في حلقات قادمة. سلام.